السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ندرس هذا في التمرين هذا اللي وجدنا في هذا الفيديو هذا. نتمنى يكون عندكم الصبر والنفس الطويل، حيت التمرين شوية وهو راه مكون فيه بزاف ديال الأمور. راه هو فيه 3 ديال التمارين، كل تمرين مختلف على التمرين الآخر. إذا وقفوا الفيديو وخدموا ومن بعد رجعوا وشوفوا التصحيح، ونتمنى يكون عندكم جواب صحيح. واللي ما فهمش يشوف الفيديو، وتالي يفهم يعاود يرجع ويتاكد ويشوف هذاك الشيء اللي دار واش هو النيت. اذا نتمنى يكون عندكم الصبر مع هذا الفيديو، راه طويل بزاف غادي يكون ان شاء الله. علاش؟ حيت فيه 3 ديال التمارين. مزيان. ونقول وملأ الجدول التالي المتعلق بأسطوانات قائمة. اذا هنا تنتكلموا على أسطوانة القائمة. ما معنى أسطوانة قائمة؟ يعني عندها قاعدتين متقيستين، يعني القاعدة اللي الفوق والقاعدة اللي التحت، وهما قرصان متقيسان. وداك الشيء علاش نقولوا قائمة. مزيان. عندنا هنا في الجانب عندنا الشعاع، عندنا الارتفاع، الشعاع ديال القاعدة، عندنا الارتفاع ديال الأسطوانة، عندنا المساحة الجانبية، وعندنا مساحة القاعدة، وعندنا المساحة الكلية. مزيان. إذا هنا ردوا معايا البال، هذا راه تمرين بوحدو عطاونا فيه الشعاع وعطاونا الارتفاع، وقلنا نحسبوا المساحة الجانبية ومساحة القاعدة والكلية، المساحة الكلية. من بعد غادي نخدموا هذا الآخر هنا بوحدو، هذا تا هو راه تمرين بوحدو وعطاونا فيه الارتفاع ومساحة القاعدة فقط. وحنا خاصنا نوجدوا الشعاع ونوجدوا المساحة الجانبية ونوجدوا المساحة الكلية. بعد منه غادي نمروا كذلك لهذا الجزء هذا لهنا، راه تا هو تمرين آخر، ورغم أنهم كلهم كاين في نفس التمرين ولكن راه كل واحد تمرين بوحدو. إذا هنا عطاونا الارتفاع ديال الأسطوانة هو 25 سنتيمتر، وهنا عطاونا 785 هي المساحة الجانبية ديال هذه الأسطوانة. وحنا خاصنا نوجدوا الشعاع ونوجدوا مساحة القاعدة ونوجدوا المساحة الكلية. هذا التمرين وهذا راه تيتعطاو بزاف في الامتحانات، ولكن ماشي هكا في جدول، تيتعطاو في معلومات تيك فقط. أسطوانة قائمة ارتفاعها 26 سنتيمتر ومساحة قاعدتها 314 سنتيمتر، وما تيجيش يقول لك حسب لي المساحة الجانبية والكلية، تيجي مباشرة يقول لك حسب لي المساحة الكلية. يعني انت خاصك توجد الشعاع وتوجد المساحة الجانبية. نفس الشيء حتى هنايا تيجي تعطينا الارتفاع، أسطوانة قائمة ارتفاعها 25 مثلا متر ومساحتها الجانبية هي 785 متر مربع. ومن بعد تيقول لنا احسب مساحتها الكلية، يعني حنا خاصنا نحسبوا الشعاع ونحسبوا مساحة القاعدة وعاد نحسبوا المساحة الكلية. إذا نبداو أول تمرين هو هذا الأول. مزيان. أنا احتفظت بالتمرين باش يبان لنا الحل. لدينا الأسطوانة القائمة الأولى، يعني هذه شعاعها تساوي 6 سنتيمتر والارتفاع تساوي 15 سنتيمتر. هنا راه كاين خطأ في التمرين، هاد سنتيمتر وهاد سنتيمتر راه خاصهم يكونوا هنا، ما يكونوش هنا باش يعنيو هاد الآخرين كاملين. ما علينا نكمل. ها هما احتفظنا بهم هنا في الجانب ديالنا. إذا غادي نمشيو نحسبوا المساحة الجانبية. وقبل ما نحسبوا المساحة الجانبية اش خاصنا نحسبوا؟ غنحسبوا محيط القاعدة. محيط القاعدة رمزنا ليه بي. محيط القاعدة يعني محيط القرص ولا محيط الدائرة، ولكن هنا بما أنها أسطوانة إذا راه القاعدة على شكل قرص، إذا محيط القرص اللي هو محيط الدائرة. إذا نكتبوا ونشوفوا منها تنراجعوا القواعد ديالنا من بعد. مزيان. إذا محيط القرص هو الشعاع في 2 في 3.14. كي غادي يقول لي هو القطر في 3.14، ولكن هنا راه في التمرين عطاونا الشعاع ما عطاوناش القطر. إذا غادي نخدموا بالشعاع في 2 في بي اللي هي 3.14. من بعد نعوضوا الشعاع بالقيمة اللي عطاونا اللي هي 6، ومن بعد نحسبوا 6 في 2 في 3.14 تساوي 37.68. هنا ماشي مربع، استسمع على هذا الخطأ، هنا راه سنتيمتر. إذا حين تراه المحيط ماشي مساحة. مزيان. من بعد إذا حسبنا محيط القاعدة، نمشيو نحتفظوا به. هنا راه كاين هذا الخطأ، نحيدو عفوا، استسمح.
مزيان. نمشيو من بعد منا، ها هو محيط القاعدة احتفظنا به هنا. نمشيو بعد منا نحسبو المساحة، كل مرة غادي نضطرو نحيدوه. المساحة الجانبية، شنو هي المساحة الجانبية؟ كتبوا لنا الخاصية ديالها. ها هي محيط القاعدة في الارتفاع، هي محيط القاعدة في الارتفاع، ومحيط القاعدة حنا حسبناه، والارتفاع ها هو عندنا. إذا ما علينا إلا نعوضو محيط القاعدة 37.68 في اش، و اش هي 15، ونحسبو في الأخير. إذا هذه التسميح راه دائما هذا خطأ وقعنا فيه، معليش. مزيان. ونحسبو محيط القاعدة في الارتفاع، غادي نوجدو 565.2 سنتيمتر مكعب، وهي احتفظنا بها هنا، عفوا مربع، احتفظنا بها هنا في الجانب. مزيان، اللي هي المساحة الجانبية اس بي. مزيان. نمشيو من بعد اش غادي نحسبو؟ نحسبو مساحة القاعدة. مساحة القاعدة هي، شنو هي مساحة القاعدة؟ إذا بما أن أسطوانة قائمة كتبوا لنا شنو هي مساحة القاعدة. مساحة القاعدة هي الشعاع في 3.14 ار في بي، ونعوضو ار بالقيمة اللي عندنا. إذا راه تنحاول دائما نحيد هذا الخطأ اللي كاين. مزيان. عوضنا الشعاع بالقيمة ديالو اللي هي 6 سنتيمتر، 6 في 6 في 3.14، نحسبوها غادي نوجدو تتساوي 113.04 سنتيمتر مربع. هذه هي مساحة القاعدة. بعد منا نمشيو نحسبو مساحة القاعدتين. شنو هي مساحة القاعدتين؟ يعني مساحة هاد القاعدة اللي صبنا ونضربو في 2. إذا نضربو 113.04 في 2، وغادي نوجدو 226.08 سنتيمتر مربع. مزيان. وغادي نجيو نحتفظو بها حتى هنا في الجانب، مساحة القاعدتين اللي هي 226.08 سنتيمتر مربع. من بعد نمشيو نحسبو المساحة الكلية. إذا هنا راه المساحة الجانبية غادي نكتبوها هنا، والمساحة القاعدة نكتبوها هنا، وحنا تنحتفظو بهم. إذا راه نتوما غادي تكتبوهم في الجدول. مزيان. المساحة الكلية، شنو هي المساحة الكلية؟ ذكرونا بالقاعدة ديالها، حنا نخدمو وفي نفس الوقت نراجعو القواعد ديالنا اللي غادي نخدمو بهم في التمارين وفي الامتحانات. مزيان. المساحة الكلية هي المساحة الجانبية زائد مساحة القاعدتين، حنا كتبناهم هنا. نعوضو المساحة الجانبية بالقيمة ديالها اللي هي 565.2 زائد مساحة القاعدتين حتى هي نعوضوها بالقيمة ديالها. مزيان، اللي هي 226.08، وفي الأخير نحسبو المجموع وغادي نوجدوه بأن تيساوي 791.28 سنتيمتر مربع، وهذه هي المساحة الكلية في هذا التمرين الأول. نمروا الآن التمرين الثاني. عطاونا الارتفاع ديال الأسطوانة هو 26 سنتيمتر، ومساحة القاعدة هي 314 سنتيمتر، وغادي تكون بما أن المساحة تكون مربع. نمشيو ها المعلومات وضعناهم هنا. مساحة القاعدة هي هذه، والارتفاع هو هذا، هادشي اللي عطاونا. إذا نخدمو عليه. أول شيء نحسبو مساحة القاعدة. مزيان. عندنا مساحة القاعدة هي هذه، ماشي نحسبوها، راه عندنا معطية هنا. نذكرو بها. علاش غادي نذكرو بها؟ حيت غادي نخدمو بها. هي الشعاع في 3.14، حنا عطاونا مساحة القاعدة وحنا خاصنا نوجدو الشعاع. إذا نعوضو، هي مساحة القاعدة تساوي 314 سنتيمتر مربع، نعوضوها في المكان ديالها هنا. غنوجدو بأن هذه تتساوي هذه، حيت هي مساحة القاعدة تتساوي الشعاع في 3.14، ومساحة القاعدة تعطاتنا في التمرين تتساوي 314 سنتيمتر مربع. إذا هذه راه تتساوي هذه، هما حطيتهم تساويين. إذا هنا عندنا ضرب، وقلنا فيما يكون عندنا ضرب، هذا الضرب ندوزوه للجهة الأخرى
ولكن موضوع مورا العدد هنا، ونردوه قسمة. مزيان، ونردوه قسمة. مزيان، ها هي درناها. إذا الشعاع في الشعاع تيساوي مساحة القاعدة قسمة بي، قسمة 3.14، وغادي نوجدو تتساوي 100. الشعاع في الشعاع تيساوي 100. إذا شكون هو العدد اللي نضربوه في نفسه ويعطينا 100؟ هو 10. إذا الشعاع تيساوي 10 سنتيمتر مربع. شكون العدد اللي نضربوه في نفسه ويعطينا 100 في نفسه ويعطينا 100؟ هو 10. إذا الشعاع تيساوي 10. ها احنا وجدنا الشعاع ونكتبوه هنا. من بعد نمشيو نحسبوا المساحة الجانبية. شنو هي المساحة؟ إذا محيط القاعدة وجدناه هو الشعاع. باش نحسبوا المساحة الجانبية خاصنا نمشيو نحسبوا محيط القاعدة. محيط القاعدة هو القرص، محيط القرص، ومحيط القرص هو الشعاع في 2 في بي اللي هي 3.14. نعوضوا بالقيمة ديالها، نعوضوا الشعاع حنا وجدناه ب10 ونحسبوا العملية، وغادي نوجدوا 62.8 سنتيمتر لأنه محيط القاعدة، ماشي نفس الخطأ اللي ارتكبنا قبيله. مزيان، ونحتفظوا به هنا في الجانب. من بعد نمشيو نحسبوا المساحة الجانبية. شنو هي المساحة الجانبية؟ هي محيط القاعدة في الارتفاع. محيط هذاك علاش حسبنا حنا محيط القاعدة هنا، حسبناه قبل. إذا محيط القاعدة هو عندنا والارتفاع هو عندنا، إذا ما علينا إلا نعوضوا كل حاجة بالقيمة ديالها. إذا محيط القاعدة 62.8، والارتفاع هو 26، ونحسبوا العملية وغادي نوجدوا 1632.8 سنتيمتر مربع. وحنا وجدنا المساحة الجانبية ونجيو نكتبوها هنا. من بعد نحتفظوا بها هنا مساحة القاعدتين. مساحة القاعدة هي عندنا. إذا مساحة القاعدتين هي مساحة القاعدة اللي عطاونا نضربوها في 2، 314 في 2 تعطينا 628 سنتيمتر مربع. حنا حسبنا مساحة القاعدتين، نحتفظوا بها هنا في الجانب ونحسبوا المساحة الكلية. وكذلك نذكروا بالمساحة الكلية هي المساحة الجانبية زائد مساحة القاعدتين، ونعوضوا كل المساحة الجانبية. ها هي حسبناها، عفوا ها هي هنا حسبناها، ومساحة القاعدتين حتى هي حسبناها. إذا ما علينا إلا نعوضوا كل حاجة بالقيمة ديالها، وغادي نكونوا حسبنا. ومن بعد نديروا المجموع ونوجدوا هو 2260.8 سنتيمتر مربع، ونجيو نكتبوا هنا في المساحة الكلية. من بعد نمروا المثال الأخير. عطاونا المساحة الجانبية هي 785 سنتيمتر مربع، وعطاونا الارتفاع ديال الأسطوانة هو 25 سنتيمتر. مزيان، إذا خاصنا نوجدوا الارتفاع باش نحسبوا مساحة القاعدة، لأن ميمكنش نحسبوا مساحة القاعدة وحنا ما عارفينش الارتفاع. إذا كيفاش غنديرو؟ غنمشيو للمساحة الجانبية نذكروا بها شنو هي، حيت هنا فاش هذه اللي عطاونا محسوبة. إذا حنا هي باش غادي نخدموا نوضعوا القاعدة ديالها هي محيط القاعدة في الارتفاع. المساحة الجانبية هي محيط القاعدة في الارتفاع. مزيان، إذا شكون اللي معروف عندنا؟ معروف عندنا المساحة الجانبية ومعروف عندنا الارتفاع هو. إذا هما بجوج هذاك علاش عطاونا. إذا ممكن نحسبوا محيط القاعدة. إذا محيط القاعدة اش غنديرو؟ هادي ندوزو لجهة أخرى وتولي قسمة. إذا نعوضنا المساحة الجانبية والقيمة ديالها، نعوضوا الارتفاع بالقيمة ديالو. إذا شكون اللي بقى ما معروفش عندنا؟ هو محيط القاعدة. إذا محيط القاعدة هو المساحة الجانبية قسمة الارتفاع. نشدو المساحة الجانبية هذه ونقسموها على الارتفاع، حيت قلنا إلا كان عندنا ضرب ندوزو لجهة أخرى غادي يولي قسمة، وغادي تبقى دي بوحدها اللي هي غادي نحسبو هي هادشي اللي درنا هنا، وغادي نوجدو هي 31.4 سنتيمتر لأنه محيط. مزيان، ومن بعد نحتفظوا به هنا في الجانب ونمشيو نشوفوا محيط القاعدة اللي هو محيط القرص. محيط القرص إذا نذكروا بالقاعدة ديالو هو القطر في 3.14. علاش خديت القطر وما خديتش الشعاع؟ باش يجيني الحساب سهل. محيط القاعدة ها هي عندي، و بي ها هي معروفة. إذا شكون اللي بقى ما معروفش؟ هو هاد القطر هو اللي بقى ما معروفش.
إذا ندوزو هذه لجهة أخرى، بما أن كاين هنا ضرب غتولي قسمة، ونعوضو كل حاجة بقيمة ديالها. وإذا القطر هو محيط القاعدة قسمة بي، عقلو عليها. إلا عندنا قرص نشدو المحيط ديال القرص ولا المحيط ديال الدائرة نقسموه على بي اللي 3.14 تيعطينا القطر، وغادي يعطينا القطر تيساوي 10 سنتيمتر. إذا حنا بغينا الشعاع، إذا نشدو القطر ونقسمو على 2 يعطينا الشعاع. إذا عوضنا القطر ب10 اللي وجدنا هنا، وغادي يعطينا 5 سنتيمتر، ونجيو نكتبوها هنا. إذا إلا وجدنا الشعاع راه ممكن نحسبو هنا مساحة القاعدة، ونجيو نحتفظو بها في الجانب. إذا مساحة القاعدة هي نذكرو بها التسميح، هي الشعاع في بي اللي هي 3.14. نعوضو الشعاع بالقيمة اللي وجدناها هنا اللي هي 5 في 5، ونحسبو هادشي وغادي نوجدوه هو 78.5 سنتيمتر مربع. من بعد مساحة القاعدتين هي مساحة هاد القاعدة اللي وجدنا، ونضربوها في 2 ونحسبو ونوجدو تتساوي 157 سنتيمتر مربع، ونحتفظو بها هنا في الجانب. إذا مساحة القاعدة غنجيو نكتبوها هادي اللي هنا، نكتبوها في الجدول. من بعد المساحة الكلية هي المساحة الجانبية زائد مساحة القاعدتين. المساحة الجانبية راها عندنا هي اللي عطاونا هنا، مساحة القاعدتين هي اللي حسبنا هنا، وما علينا إلا نعوضو. إلا لاحظتو هادشي راه تيتكرر وتيتعاود بزاف، راه هادشي اللي كاين في التمارين، راه غادي يبان لكم شي حاجة كثيرة، ما عليكم إلا تراجعوا وغادي يبان لكم هداك الشيء راه ساهل. ونعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها، وفي الأخير نحسبو المساحة الكلية هي 942 سنتيمتر مربع، ونجيو نوضعوها في المكان ديالها. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. إذا عاودوه راه هادشي اللي غادي توجدوه في المساحة الجانبية والكلية. ما نتمنى تكونوا استفدتوا أكثر معنا في هذا الدرس هذا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.